الصحيبه، عندك دارك، عندك ميمتك في المغرب، هبطي. ما عندكش هاد الجوج، من الاحسن جلسي، ما تمشي عند حتى شي واحد ولا كري. الحمد لله ولاو الديور مفرشين مجهزين، كتكريها شهر 40,000 ريال، 50,000 ريال، كدوزي هذاك العطلة ديالك وكترجعي بخير وعلى خير. حتى واحد ما كيمن عليك، حتى واحد ما كيحل فمو عليك. واهم حاجة كتبقى علاقتك مع هذيك الانسانة، لوستك ولا اختك ولا كما بغى يكون النوع ديالها، كتبقى علاقة طيبة، حيت اختك كتكون مجوجه ولد الناس اللي ما غاديش يبغيك يومين 3 ايام ضيافة ديال النبي. فوق 3 ايام راه بنادم يبقى يقول الضو الماء. اذا ما نعطي فرصة حتى شي واحد. بزاف ديال الصحيبات كيقولوا لي لا انا كرهت البلاد، المشاكل. انت كتقلبي على المشاكل. الا حاولتي تعيشي واحد الشهر بسلام وبخير وعلى خير، المغرب اختي غزال. بالعكس انا مغربية وكتعجبني بلادي وكنمشي وانا فرحانة عليها. الانسان خاصو يتفاداها. الحمد لله المغرب غزال، بغيتي الغلا كاينه، بغيتي الرخا كاينه، انت وشنو كتقلبي؟ هادشي اللي كاين الصحيبات. ودائما كنقول لك جمعي راسك وجمعي مراودك، شري اختي دار. السكن الاقتصادي 25,000، يعني كل هاد العام طريف وعام اخر طريف، واخا ديري الطريطات ربي راه عالي وعالم. هادشي اللي كاين. الزين جمعي مراودك، حرحري explore، دوزي بخير.